سمع الله لمن حمده. سبحان من تسبح له الكواكب وأفلاكها. سبحان من يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. سبحان من يسبح له ما في السماوات وما في الأرض. سبحان من قال وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. سبحان من جعل رحمته في الجنة. سبحان من جعل سخوته وغضبه في النار. اللهم صل على الهادي البشير والسراج المنير سيدنا وحبيبنا محمد، من أعليت له ذكره وشرحت له صدره ورفعت مكانته، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. اللهم ناداك أيوب فقال أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين، فاستجبت له ونجيته من الضر. وناداك يونس في بطن الحوت فقال لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، فاستجبت له وكشفت غمه. وناداك زكريا فقال رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين، فاستجبت له ووهبت له ولدا. ونحن أصحاب الغموم والهموم وأصحاب الحاجات
بضعفنا فررنا بذنوبنا فررنا بذنوبنا فررنا بمعاصينا فررنا جئناك تائبين جئناك منيبين جئناك آيبين أقسمنا عليك يا الله إلا قبلتنا أجمعين إلا قبلتنا أجمعين ووهبت المسيئين منا للمحسنين اللهم ارحمنا فيما بقي من شهر رمضان اللهم إن رمضان قد أزف على الرحيم منا المقبول ومنا المطلوب اجعلنا جميعا من المقبولين اجعلنا من الفائزين اجعلنا من المرحومين ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين ولا تجعلنا من المبعدين إلهنا ما أحلمك على عبادك حين عصوك أمرت موسى أن يقول لفرعون قولا لينا وقد قال أنا ربكم الأعلى هذه رأفتك بمن قال أنا ربكم الأعلى فكيف رأفتك وحلمك ورحمتك بمن قال سبحان ربي الأعلى أتعذبنا وأنت غني عنا أتعذبنا وأنت غني عن عذابنا كيف تعذب جباها بالنار لطالما سجدت لعظمتك خاشعة كيف تعذب ألسنة لطالما نطقت بتوحيدك خالصا إلهنا وسيدنا قلت في كتابك يحبهم ويحبونك والحبيب لا يعذب حبيبه يا ربنا قلت وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون نستغفر الله من جميع الذنوب والسيئات نستغفر الله من جميع الحركات نستغفر الله من ذنوب ارتكبناها في الخلوات نستغفر الله من ذنوب جاهرنا بها أمام الله إلا تبت علينا إلا
سيئاتكم حسنات. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.